رحت للشام بالشيوخ واقرا اطالع في معان حسين، استجوب يزيد هناك واقرا بذنبه ومحكمه انصب بديه. جبل ما كان سبية بجمل تنحاط، لذلك هزلت ابن زياد. الله يحفظك. جبل ما كان سبية بجمل تنحاط، لذلك هزلت ابن زياد. لو ان ناقت بثلث سياط تنحاط، ما تركض متر يا حسين بيه. اش ما تبعد يا اخويا نشوف شردان. اش ما تبعد يا اخويا نشوف شردان، ونناشد جامحات الشمر. بناتك غشمة مناحر ويا الخيل، غشمة مناحر ويا الخيل شردان، وطعم صارا لحافر خيل مية. يا جرح الدين وانقلب دملكم، وانا الما بطلت عيني بكل حافر فرس شفنا دملكم، ودمت قطر رماح جنودنا. يا جرح الدين وانقلبي دملكم، وانا الما بطلت عيني بكل حافر فرس شفنا دملكم، ودمت قطر رماح جنود مية. بوضوح الدينة بالطف غش مدينة، بوضوح الله يحفظك، بوضوح الدينة بالطف غش مدينة، وغشاء بعب الخدر على شد الحبل كلش. الله يحفظكم. بوضوح الدينة بالطف غش مدينة، وغشاء بعب الخدر على شد الحبل كلش غش مدينة، شلعنا قلوب اللي يشتفون بيه. حسين على المواقف خشنا دينه، حسين على المواقف غشنا دينه، وندل طفراد واحنا خوشنا الدينة. بكثر ما دمع مشت خشنا دينه، ومثلهن صار درب الغاضرية. حسين على المواقف خشنا دينه، وندل طفراد واحنا بكثر ما دمع مشت خشنا دينه، ومثلهن صار درب الغاضرية. جدل بالكهف من نشد الوحي أجابه وحجاب، وصحت عتل وراح الصوت. تماشينا بضعن قرآن وحجاب. الله يحفظك، الله يحفظك. جد بالكهف من نشد وحجاب، وصحت عتل وراح الصوت وحاجاب. تماشينا بضعن قرآن وحجاب، وهلي على رماحهم يتلون بيه. الخنصر الله يحفظك، الخنصر عن بجد الوين يضمى ودليل فوق هذا الضيم. النهر تقول للحسين النهر لو احط راسك بيه، الخنصر عن بجد الوين يضمى ودليل فوق هذا الضيم. النهر لو احط راسك بيه يضمش كثر عطشوك جنود ومية. الله يحفظك. تقول بكيت بكثر ما بي جلاده، بكيت بكثر ما بي جلاده، وسممت رغم رافق. القرآن سلبوا من جلاده، وصبح. تقول بكيت بكثر ما بي جلاده وسممتني رغم رافق. القرآن اسلبوا منه جلاده وصبح عرض لذار الغاضرية. تقول أنا أختلي لاقي الموت ملقى زينب واسحق على التاج. من الأكبر يريد الماي ملقى عرقة خوذة العباس لي. الله حفظه. أنا أختلي لاقي الموت ملقى زينب واسحق على التاج. من الأكبر يريد الماي ملقى عرقة خوذة العباس لي. صدق صدرك الحافر حيل بيداك يا الأكبر جنة الفردوس. على عكازة ايد وايد بيداك قبل هسه عليها اثنين ديك. انتصرنا وراس الأكبر حفنا صرنا. انتصرنا الله يحفظك. انتصرنا وراس الأكبر حفنا صرنا ولو كالماي همشح. على كبر القاع جينا حفنا صرنا بكثر ما طشرتنا. انتصرنا وراس الأكبر حفنا صرنا ولو كالماي همشح. على كبر القاع جينا حفنا صرنا بكثر ما طشرتنا الغاضرية. بهجوم الشمر تارس بيده بينا. بهجوم الشمر تارس بيده بينا ويا درب النمر بيده بينا. تهدنا ايد عمنا بيده بينا قبل هسه الحبال تقود بيه. يقول انهشم صدرك ونحسب كل هشمات نبي. الله يحفظه. تقول للحسين عليه السلام الله يحفظه. انهشم صدرك ونحسب كل هشمات نبي وجمر المخيم. الشام اربع محاور كل هشمات وحجر. انهشم صدرك ونحسب كل هشمات نبي وجمر المخيم. الشام اربع محاور كل هشمات وحجر مطرة سما الشامت علي. كأني بالحسين أرى سيدة زينب تتيمم، ينشدها يقولها لسه ما وصل الماي. تقول الشام النايمة ايده وعد بحجر وعدنا وتحقق. من ثبت دم يجي بيدي وعيده. الله يحفظكم. الشام النايمة ايده وعد بحجر وعدنا وتحقق. الله يخليك. من ثبت دم يجي بيدي وعيده الوضوء اكلف يا بزر ام علي. تقول له بذلت جهدي وجهد حيدر وجه دوم وجمر الظمع على الخدر. خادم الله يحفظكم. تقول له الشام النايمة ايده وعد بحجر وعدنا وتحقق. من ثبت دم يجي بيدي وعيد الوضوء اكلف يا بزر ام علي. بذلت جهد وجهد حيدر وجه دوم وجمر الظمع على الخدر. برمحك براسك ما شفت موقفه وجه. الله يحفظكم. بذلت جهدي وجهد حيدر وجهد ام وجه دوم وجمر الظمع على الخدر. برمحك ما شفت موقفه وجه. دوم الحجر ناقش وجه بقفاك لي. الله يحفظك. تقول له اغض ساعة البصر يا حسين سعراه، راسك خلى حدر القلب. الحجر بالشام سعر الذهب سعراش. اغض ساعة البصر يا حسين سعراه، راسك خلى حدر القلب. الحجر بالشام سعر الذهب سعراه، شحب كثر ما قطفوا عليه. الله يحفظك. بعد خروج الظعن أم سلمة تبعث برسالة إلى الحسين تشرح له حال العليلة، تقول له تجالع والجرح صاحت ترد عليلة وحالها كلش، الدوا من الباب لو جبته ترده وترد زاد الامس كامل عليه. من رجعت السيدة زينب العليلة تطلع تشوف الظعن، تسأل على اخوانها، تسأل على اهلها، تقول هالظعن ناقص دبسك تجردينه. الظعن ناقص دبسك تجردينه، وعلى روس الأسنة تاج ردينه، دم من روسهن تجردينه، ومسحناها بوبر ناقة رقيه. الظعن ناقص دبسك تجردينه، وعلى روس الأسنة دم من روسهن تجردينه، ومسحناها بوبر ناقة رقيه. تقول فن بالخرابة وياي ينبات، الجن ما يبات وياي. تقول فن بالخرابة وياي ينبات، وضميت ومثل هرش ذبل، السهم قوة بجسد عباس ينبات، يبس قد ما. تقول فن بالخرابة وياي ينبات، وضميت ومثل هرش ذبل، السهم قوة بجسد عباس ينبات، يبس قد ما ضم بالغاضرية. من طببوا الروس خادم، من طببوا الروس على اللعين يزيد، تقول له ردتهن يهدن الخدر مشهدان لجنهن فاجعه هجي، الراس حسين والممشى مشهدان. ردتهن الله يحفظكم، ردتهن يهدن الخدر مشهدان لجنهن فاجعه هجي، الراس حسين والممشى مشهدان، اخذ رمحك وجيب حسين. صلى على محمد وآل محمد. تقول الدرهم ينسمع بالطف والاذان انهمل، الدرهم ينسمع بالطف والاذان انهمل، واللي يستحن ختلا يكون الرمح يسمع له والاذان، وعلى جاب راس حسين لي.